السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله بغيت نوجد معكم عصير ديال الحامض. مكونات اللي هما بساط وموجودين في اي دار. موجودين هاد المكونات هادو بساطين. المهم ان شاء الله نشوفوا هاد المكونات اللي غادي نحتاجو. والمهم غادي نحتاج عندي هنا جوج ديال الحامضات. نقيتهم وحيت لهم داك العظم ديالهم وقطعتهم. وعندي المهم كيف ما شفتوا معايا عندي اللقامة او النعناع. المهم كل واحد شنو كيعيط لهاد. عندي جوج، عندي حامضة حكيتها وحامضة خلطت وقشرت لديك القشرة الفوقية الرقيقة. عندي غادي نضيف 6 ديال المعالق ديال السكر. هذا المشروب هذا البنات راه زوين بزاف. والحامض كيحتوي على فيتامين سي، والحامض فيه بزاف ديال الفوائد للجسم. وحنا ما كنشربوش الحامض بزاف، ولكن ممكن بهذه الطريقه هذا يعني تقدروا تستغلوا الحامض وتستعملوه يعني اكثر. وغادي نضيف فانيليا. عندي فانيليا غادي نضيفها. غادي نضيف نصف لتر ديال الماء. ومن بعد ما غادي نطحنو عاد غادي نكمل، عاد غادي نزيد عليه الماء. غادي يعطيني هادشي، غادي يعطيني لتر ديال العصير وربع. المهم غادي نطحن هادشي وغادي نصفيه وغادي نزيد عليه لتر ديال الماء قل ربع. لتر ديال الماء قل ربع. المهم كيف ما شفتوا معايا بعد ما طحنت ديك المكونات وصفيتهم وضفت عليهم، زدت عليهم يعني زدت عليهم الماء، زدت عليهم لتر لارب ديال الماء. هذا هو المشروب ديالي صبح دابا واجد. كيجي على هذه الطريقه هذه. كيجي زوين بزاف وكيجي يعني حتى ملي كتشربيه لذيذ. وكنتمنى ان شاء الله الا عجبكم هذا المشروب هذا تشاركوا في القناه ديالي وتبارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا، الاصدقاء والاحباب. وان شاء الله دائما غادي نحاول دائما نجيب لكم كل ما هو سهل وسريع وبمكونات اللي يكونوا بساط. المهم كيف ما شفتوا معايا هذا هو المشروب ديالنا. كيجي رائع هذا المشروب هذا وبمكونات اللي موجودين في اي بيت. ممكن تصايبي هذا العصير هذا. ومهم دابا ان شاء الله غادي نخليكم، نتمنى ان شاء الله تبقوا على خير وبخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان شاء الله يا ربي ما تنساوش تدعموا القناة ديالي وما تنساوش تشتركوا فيها باش يبقى يوصلكم كل ما هو جديد.